حبوا يكرموك في هاي الليلة، زدتنا شرف، وإن شاء الله الصداقة بتظلها دائمة وواصل المحبة بتظلها دائمة بيناتنا. أهلا وسهلا فيك، شرفنا أبو حافظ. يعني إحنا كانت مفاجأة لطيفة من إخوان أبناء أخ عزيز فقدناه ولا ننساه. أبو يوسف كان أحد أعمدة هذا الجليل العامر، كان صاحب المؤثر، صاحب الإيثار الكريم الطيب الشهم، الرجل الذي تفتخر به الرجال، لم يصدف أي فرح في منطقة الجليل إلا وكان أبو يوسف من الأوائل المشاركين في المجتمع والناس المؤثرين في هذا المجتمع. عاش بيننا وعشنا في، كان في لطفه زمانا طويلا يعلمنا كيف تكون المحبة والأخوة وكيف الصداقة، وكان عندما يتكلم معنا ونحن الأصغر نشعر بأنه هو الصغير ونحن الكبار. كان يملك من التواضع والإنفة والعزة والمحبة للناس، لم يصدف في زمانه أبو يوسف أن ذم حتى عدواً كان له أو بالغ في مدح صديق، وإنما كان رجل يثبت بعمله ما يريد أن يقوله أو يفعله. رحم الله أخونا أبو يوسف، وستبقى هذه الذكرى إن شاء الله ممتدة من بعده إلى أبنائه الكرام وبيت القدح الطيبين، دائما وأبدا لهم لمسات الحب على كفر مندى والجليل، ومفخر لنا وشرف وتاج يزين جبيننا بأن نكون أصدقاء هذا البيت. وكان السبب في الصداقة هو صديقنا الغالي أخونا محمد أبو يوسف، نسأل له الرحمة والغفران من الله العظيم، وأن يجزيه الله جزاء هذه البلاد وهذه بلاد الرباط، وجزاء الرباط الشهادة، وأن ينزله منزل صدق عنده، وأن يكرمه ويوسع له في رحمته. وإحنا بنقول كما قال المثل الشعبي: من خلف ممات، والنعم من أبناء أخي أبو يوسف، نرفع رأسنا فيهم، نعتز بهم. يعني هذا الوسام عندي من الأوسمة الكثير، منها حكومية ومنها غير، ولكن عندما يكرمني أحباب فأني أشعر بالحب قبل أن أقرأ ما كتب، وأشعر بالمودة والإلفة والامتداد الموصول بالمحبة في تاريخنا، تاريخ الصداقة بين هذه القلوب التي تعانقت على حب الوطن وحب الخير والكرم. رحم الله أبو يوسف ورحم من رحمه. بارك الله فيكم. الفاتحة لأمواتنا وأموات المسلمين، والأخونا أبو يوسف. شكرا. بارك الله فيك أبو حافظ. نحن من تخرجنا من مدرسة أبو يوسف، نحن تربينا في هذه المدرسة، نحن على طريقه سائرون، وعلى مرسنا باقون، وعلى العهد باقون. يا أخي يا أبو يوسف رحمك الله، رحمك الله، وإلى جنات الخلد إن شاء الله. بارك الله فيكم جميعا، وأهلا وسهلا، وشكرا لكم. نكمل فرحنا فرح، احنا ذكرى طيبة واحنا بمناسبة فرح. اهلا وسهلا، شرفتوا، حي الله. اهلا وسهلا بالجميع، شرفتوا، بارك الله فيكم يا شباب. يا
يعني احنا كمان ابو يوسف رحمه الله كان صديق والاخ لابو الامير، كثير كنا دائما وابدا نشوفه مع بعض، نشعر بهذا الحب له اقرب من العيله، لبعضهم كانوا اقرب من العائله، كانوا اوفياء لوطنهم بلدهم، ويكفيهم شرف بأن تخرجوا من هذا الوطن وزرعوا فينا هذه الروح الطيبة. أهلا وسهلا فيكم، أهلا وسهلا العموم، خلينا نغني قصيدة. أهلا وسهلا الجميع. حبيبي حبيبي ولي همك كمان الله يرحمه الأمير، كنت دائما لك أبو يوسف مع بعضهم، كانوا اثنين طوال وأنا أضيع بينهم. الله يخليهم حبيبنا حبيبنا الله يا حبايبنا الجميع. وين راحوا الشباب؟ اسمع وين وين ابو جهاد؟ شباب الفرقه تاعتي فتحي وجماد. نعم هسه بنعمل ايش بدك؟ هسه بنعمل خلص أنا سليم حبيب عباس عباس سليم. لا يا دار جينا نزين الدار عرسان، دار القدح والفرح فيها مليح، برحمة بيوسف صاحب العهد ما خاين، أو كنت نخيت بجواب صريح الكائن أبو يوسف سيف دلة وفنجان، ما يعرف إلا ضرب خيرا صحيح، وما كان يطلب جاه عزا وسلطان، وكان بي وحدة شعب نصيح. أرجت أبو يوسف أول القوم ربحان، يا بي مرعين قلب وجه الفليح، أي طاغ القدح عدل وكرامة ومزن، وعن واجب المعروف ما ظن نزيح. هل يا بيطا هل ركز البيت عمدان، نلبس من الثوب الجميل المريح، ويا ابو عمر نبني على الصخر بنيان،
ونحكي كلام الخير حلو وصريح. الدار ابو يوسف عنوانه والقادح حير ضيفا عند ابو يوسف يا ضيف صب القهوه بالفنجان. الدار ابو يوسف عنوانه بيض هندلي والفنجان ننهن ابو يوسف نبارك بفراح العرسان. دار القدح أجاوي يضرب بالنعم يا زيد قريب ولا البعيد وكل أهل البلد إخوان. ويعيش المنداوي يم الباع رجال الحامي مواقف عربي قلب مضيع عليها السلطان.
ابو يوسف. وين وين يا شيخ هل هلالو يا ابو يوسف جينا له كل العوادم يا رجال الا ابو يوسف يا رجال. حبينا والدلانة عذبنا وتلوانا حبينا وتلوانا عذبنا وتلوانا هي اللي بتحب النعنع غضبنا يوسف هلا طغلع طلع ابو مغران شيخنا حبيبنا غفرنا الله ظلمتني دخيلك جننتني غفرنا الله ظلمتني دخيلك جننتني بحبك نابحتني بهواك تلوانا هي اللي بتحب النعنع غضن نق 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 هل تالك من خديري وحدة رجالك لعيونك يا ابو يوسف يخلص الغاني كرمالك يا ابو يوسف خلي هلالك تنخانا ونقول رجالك ويتيمك يا ابو يوسف وحلي رجالك ابو يوسف نادي نادي حلت علينا الاجواد طف علي حو عبد الغادي عازم احبابك واخوالك طيبين الحبيبين الله يخلي العالي زيني الله يوفق الاثنين وتربي بن عز اطفالك صالح ويا عبد الغادي عمة الفرحة ببلادي علينا وامك ومالك يا اغني لك جالي ليلي بالصوت العالي لابو مرعي موالي زايد الجري بجمالك عرسان تهني عمر بالدار يم العرسان تهني عمر بالدار
العرسان تهني عمر بالدار يم العرسان تهني عمر بالدار عرسان تهني بميداني ظل القادح عمراني ليلي ونهار من هني المندوية يا عيني شباب وخدياتي وكبار صغار اي عنق الليل موقف في شغل في حياة ابو يوسف زفو الصغار او عنق الليل تشغل احلى موقف في حياة ابو يوسف زفو الصغار ابو يوسف بتمنى الفرحة عنا نعزم على ضاعنا بالبيت وشاف ديني عازمنا قوزينا غاب الفرح عالليل وغاجود وإثار اللي قلبي جلي غاي كل الأوادم بيقى وكل الأحرار أنا من هني لا عمات ولا خلات ولا خوات وستات وكل الجوار أنا من هني للنسايب والحبايب والعدايب والقرايب دايغ من غير يا حلو انت تقديري طول الاعمار حلو يا ابو العابد عيني غالي علي للحلو وردي جوري وباقي بظهار طبلات اسم العرسان من دفتر لاجوري طبلات اسم العرسان من دفتر لاجوري مبروك الليل مبروك يا ابو يوسف بيحبوك انت يا ملك الملوك بهالليله العربيه انا لابو يوسف والاحباب هالليله والفرحه طاب ان شاء الله بتفرح بالشباب لكل المندويه طيب العريسين قمرين ونيرين طلعوا من فرحانين بيعزوا رفقين هذا هنا بكفينا برد يا غالينا صلوا على نبينا محمد خير البرية صلوا على نبينا محمد خير البرية صلوا على نبينا محمد خير صلوا على نبينا محمد عدر بالجود ابو يوسف اباغي كنت مؤمن بربك اباغي اي لدار القدح يا ربي عبادي الهنا وافراح الناس لك يا غاب عدر بالغانمي كل ما ببارك وخسر يلب الكرم جاي بباري لا ابو مسلم ويوسف والاهل وبباريك وكفر من ذا العزيز المطياب يا بني يا بني يا بني لو جال ابو يوسف بالحفل باركنا بيت العز يا ثابت باركنا من راس النبي عمل برقنا لابو يوسف هنا بكل رضيا الف مبروك لحبيبنا عرساننا اثنين مبروك لاخونا افتح وافتخر
قدح وافتخر، قدح وافتخر. وين بتروح وانا من دار القدح؟ دار القدح عيلي اصيلي عريقه، احنا قربتنا هيك، يد واحد قلب واحد جسد واحد. احنا ما بتفرقنا السياسي، احنا قرايب، السياسي ما بتفرقنا. اذا اطلعتوا على العرس اليوم